بسم الله الخال حي القادير ويا سعد اللي بدا قول بسم الله يا سامع نوصيك راه الوقت عسير وتمعن قولي وفكر في معناه دير الخير ولا تقول اش درت الخير واذا درت الشر عندك لا تنساه واذا تفهم طيع ربي طفل صغير ولا تقدرش تقول كي نكبر نلقاه وعمر الجاهل لا ديره ليك عشير واذا شفته وعدك لا تتلقاه كان عشرته ما تشوف حداه الخير وكان شركته ما يجيك الربح معاه ولا تقلقش تقول عندي مال كبير وتقدر في صبحة تدور ما تلقاه ولا تشكي من حالتك إذا كنت فقير وفقر القانع له ذوقه يا محلاه وهوياك من النساء ما فيهم خير واللي يدخل سوقهم ما يصفى ماه حاشا حاشا من صلات وعلى الدين تقير وشدت في ربي وطمعت في مرضاه وإذا ساطع ليك هم وقم كبير لا تتنول تقول أنا لياه اللي كاتبها المولى ليك تصير وغير الجاهل يمكن ربه ينساه لو تخزر في الكون لو تخزر في الكون تتعجب وتحير وسبحان اللي صور الكون وسواه طير معلي في السماء ينزل ويطير ويسبح للخالق الباري مولاه وهذه شجرة عروقها في الأرض تسير وتتبع في الرزق في الظلمة تلقاه وذي النملة اللي معافرة حبات الشعير والعاقل من شانها يرجع لله كل الكون مسخرة ربي تسخير وين تشوف تقول يا سبحان الله ولو تخزر في الناس لو تخزر في الناس ثانياك تحير والطبع اللي مهمله فيهم تلقاه واحد طايع خالقه يفعل في الخير ويباتي صلي ودينه ما ينساه والثاني بزيونته يا هداك تقير وتتمنى لو كان غير تموت حذاه وتلقى الاخر كي اللي هامل في دير ما هو بالدنيا ولا القبر بناه وتلقى الاخر فز قامت للبندير والبندير يجي يحس عقيب اخواه والبعض من الناس فيهم يا تحير لا خصله لا راي فيهم تتسحلاه عيشتهم رشوة وزينة وتمانثير والعاقل في حسابهم جاي مقواه والرزق اللي مدبره ربي تدبير عمر الجاهل ما يطلع على معناه واحد يتقطع ويتفرش الحرير ويبات مهني ولا من جنواه والاخر يتعشى خبيز بكزازير وتبات القطرة وسط الدار معاه يوم الصدى نهار الموت ويوم الصدى ما يفيد العبد الحرير والفعل اللي فعله ثم تلقاه يا ربي يا ربي يا خاطي يا مول الخير وارزقني في دنيتي ما نتمناه اجعل لي نور ليك عليه نسير واهدي قلبي للطريق اللي ترضاه وازرع لي في طريق الحرام مسامير وخايف قلبي لا يسبحني بهواه وارزقني حب اليتيم مع الفقير وارزقني الحلال واجعلني نرضاه وارحم يا ربي الناس اصحاب الخير واغفر للي تاب من ذنبه وخطاه وتوفاني يا المولى عاد الصغير وعيب الكبرى الله الجاهل يتمناه والكافر دليه بفعاله في بير واجعل مكره وين صدي صد معاه والصلاة على الهادي البشير واجعلني يوم الحساب النار رضاه واجعلني يوم الحساب النار رضاه القصيدة مولاها يقول له ججلي جلول من ولاية البيض نرجعوا للمرحوم الشاعر والمجاهد شاعر طورة ولاد سيدي الشيخ والشيخ بو عمامة المحروم سيدي محمد بالخير قصيدة قالها في جزيرة كورسيكا مستعمرة فرنسية جاية بين فرنسا وإسبانيا قعد فيها 8 سنين وست أشهر على بلد الجزائر يقول سلاك المرهول من حبس الكفار سلاك المرهول من حبس الكفار وقادر كل قريب لبلاده تديه فرج يا ربي على من ضاقت بيه سلكني ما بين سد وسد حجار والمقبول يشوف لكان بعينيه تديني من ذيق العدو والتزيار وقادر تبني الحي والنية تحييه وسلكني